السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات القطس واي. النهارده احنا عايزين نتكلم عن wie spreche ich über meinen beruf اتحدث ايش انا über عن meinen beruf وظيفتي ازاي اتكلم عن وظيفتي. طيب انت دلوقتي من اول حاجه بتتكلم عن وظيفتك اما حد او انت عايز تسال حد عن وظيفته او حد بيسالك عن وظيفتك بتقول ايه؟ was sind sie von beruf احفظها كده اكسبريشن تعبير كده او was bist du لازم تحفظ دايما السؤال ب زي و بي دو was bist du von beruf was sind sie von beruf was machen sie beruflich يعني بتعمل ايه انت بروفليش وظيفيا was machen sie beruflich was machst du beruflich welchen هتاخدها بعد كده welchen يعني اي welchen beruf üben sie aus اي الوظائف حضرتك ايه aus üben يعني يمارسها تمارسها تزاولها aus üben ich bin طرق الاجابه المتعدده بقى على سؤال الوظيفه ماشي ده كده تلات امكانيات ممكن تسال بيهم دولت بقى الامكانيات المتعدده ان انت تقدر تجاوب بيهم ich bin physiker انا فيزيائي او عالم فيزياء ich bin politiker انا سياسي يبقى بتستخدم عادي الضمير وتستخدم verb sein وتقول ich bin كذا ich bin fahrer ich bin arbeiter ich bin lehrer ich bin übersetzer وهكذا ممكن تقول ich arbeite ingenieur ich arbeite arzt مش هينفع لازم تحط انا اشتغل ك I am working as في الانجليش تبقى ايه في الالماني als ich arbeite als ingenieur ich arbeite als arzt انا اعمل كمهندس انا اعمل كطبيب طيب ممكن تقولي تاني ich bin in der exportbranche برانش يعني قطاع ايه انا بعمل في قطاع التصدير export برانش ich bin in der export branch او تقول ich bin im computer geschäft ich bin im computer geschäft قلت لك ان geschäft دي بتعني محل او دكان ماشي او بتعني business يعني مجال معين بتشتغل انت فيه في البيزنس يعني مثلا اما اقول لك ايش ماخه جيشيفت مدير يعني انا بعمل ايه بعمل بيزنس معاك وجيشيفت هنا يعني ايه يعني مثلا ما هو هيقول هنا كمبيوتر جيشيفت يعني كل ما يتعلق خلاص بالكمبيوتر استيراد تصدير تظبيط كله ايش بن ام كمبيوتر جيشيفت يعني البيزنس الخاص بايه بالكمبيوتر ايش arbeite باي هنا انا ليه عملتها بالاحمر ليه انا قلت هنا اندير وليه قلت ام ترجع طبعا للحروف بتاعه اللي بتعمل داتيف واكوزاتيف فوق لان برانش اداتها دي فبقت دير الان خليتها دير وهنا الجيشيفت اداته داس بقى انديم وانديم بيختصرها بتبقى ايه ام طيب دايما كده تعرب لنفسك الجمله وتحللها مع نفسك ايش اربايت باي لدى او عند اينا import gesellschaft import عكس export يعني استيراد يعني انا بشتغل عند شركه استيراد ich arbeite bei einem unternehmen يعني شركه في فرق بين الجزيلشافت والانترنيم الجزيلشافت بيبقى مقصود بيها معنى الشركه القانوني للشركه وهتعرف دلوقتي يعني ايه قانوني يعني شركه ذات مسؤوليه محدوده ولا شركه استثماريه ولا شركه شركه اسهم شركه مساهمه في البورصه وهكذا ich arbeite bei einer importgesellschaft ich arbeite bei einem unternehmen شركه طيب ممكن تقول بقى انت جوه الشركه دي يعني انت بعد ما قلت انت الشركه انت عايز تقول بقى انت بتشتغل ايه جوه الشركه دي ذات نفسها ماشي بتعمل ايه ايه وظيفتك انت شنو اشتغل انت اشتغلي ايه ich bin verantwortlich für دي معناها لو انت جيت تترجمها اللغه العربيه مسؤول عن
مسؤول عن verantwortlich für انا ich bin verantwortlich für Buchhaltung البوخالتون دي معناتها المحاسبة ich bin verantwortlich für Verwaltung الإدارة ich bin verantwortlich für Marketing او ich bin verantwortlich für Personal Personal يعني العاملين شؤون العاملين او تقول ich bin zuständig für zuständig هنا دي معناتها مختص بي مختص zuständig الالمان اجدع عندهم الموظفين لما يجي عايز يشيل المسؤوليه من نفسه ich bin dafür nicht zuständig يعني انا ايه مش مسؤول عن الموضوع ده او ممكن تقول لي ich bin im marketing انا في الماركتنج التسويق ich bin in der verwaltung verwaltung دي يعني الادمن يعني اداره اداره الشركه اداره المؤسسه ich bin in der buchhaltung buchhaltung يعني المحاسبه واحد يفكرني كده المحاسب كان وظيفته ايه؟ بوخالتا بوخالتا طيب لسه احنا جوه الشركه وبنشوف ايه الوظائف اللي احنا ممكن نعملها. Ich bin in der Abteilung für Ich bin in der Abteilung Abteilung يعني ايه؟ القسم القسم مش قسم عين شمس لا قسم مختص بحاجه معينه. Abteilung für Personal Abteilung für Marketing Abteilung für Verwaltung Ich leite. Ich leite. Leiten يعني يترأس أو يدير. Ich leite die Personalabteilung. Ich leite die Personalabteilung. أنا أدير أترأس. إيه Personal يعني العاملين أو شؤون العاملين. Abteilung القسم. قسم شؤون الإيه؟ العاملين. Ich betreue die Kunden. Betreue يعني ياخد باله من أو يرعى. بتروين دي كوندون يعني بيرعى او مسؤول عن العملاء بتروين بتروين يتولى ايه هو العلاقه مع الزباين دير كوند دي كوندن دير كوند دي كوندن بص في نوعين انا مش حابب انا بديك دايما اللي بيتفق مع المرحله اللغويه اللي انت فيها دلوقتي في انواع الشركات من ناحيه قانونيه في شركتين في المانيا في حاجه اسمها جي ام بي ها Gesellschaft mit beschränkter Haftung اللي هي ذمه ماليه محدوده ماشي اللي في التجاره هيعرفها وفي حاجه اسمها Aktien Gesellschaft AG ماشي يقول لك Deutsche Bank AG Siemens AG Lufthansa AG AG معناتها شركه مساهمه Aktien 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 دي الاسهم وAktien Gesellschaft اللي هي شركه مساهمه يعني شركه مدرجه في البورصه وليها ايه سعر السهم بيطلع وينزل اوكي واحد بيقول لك ich mache noch meine Ausbildung ich mache noch انا بعمل لسه meine Ausbildung Ausbildung ده يعني مسار تاني في المانيا بتعمله في واحد بيروح يدرس في الجامعه وفي واحد بيعمل بروف Ausbildung تدريب مهني وظيفي ده مش زي بتاع مصر اللي هو سنتين اللي هو بيخشوه للناس اللي ساقطه في الاعداديه لا ده بتخشه بعد الابشلوس تعليم الثانويه الثانويه او الاعداديه المتخصصه زي ما عرفت في حلقه التعليم في المانيا وبيروح هناك بيقعد اربع سنين بيروح يومين بس المدرسه يتعلم الشغل اللي هو بيتعلمها يعني مثلا نفترض ان واحد بيعمل ميكانيك سيارات ماشي ونفترض ان هو خد الاوس بيلدنج ده في شركه بي ام دبليو يبقى هو معناته ان هو هيروح الورشه بتاعت الشركه او المصنع بتاع شركه بي ام دبليو ثلاث ايام في الاسبوع ويومين بس فين؟ في المدرسه عشان يتعلم الحاجات النظريه. لكن المهارات الاساسيه العمليه هيروح يتعلمها هو من ميكانيكي جنبه واقف جنبه فين؟ فين؟ في البي ام دبليو او في المرسيدس وهيتعلم منه فيس تو فيس. طيب ich bin noch Azubi Azubi دي اختصار auszubildende يعني انا لسه متدرب انا لسه ايه؟ متدرب. Ich mache ein Praktikum bei der Firma Siemens. Praktikum ده يعني تدريب. تدريب يعني ايه تدريب؟ يعني دلوقتي خلصت هندسه مثلا وعايز تعمل تدريب عملي في شركه Siemens اللي هو شهرين ثلاثه مش فرق كبير من التدريب الوظيفي ده اربع سنين. لكن ده بقى بيبقى شهرين ثلاثه وهكذا. شهر اسبوعين. طيب ich mache ein Praktikum bei der Firma Siemens بعمل براكتيكوم لدى شركة Siemens ich bin seit يعني ايه seit خدتها طبعا في الحروف اللي بتعمل داتيف دي معناتها منذ ich bin seit einem Jahr arbeits خلي بالك من الاس اللي في النص arbeitslos jobless
أنا عاطل عن العمل منذ عام. Ich bin seit einem Jahr arbeitslos. طيب اللي arbeitslos ده بيعمل إيه؟ بيدور على شغل. Ich bin auf Arbeitssuche. بتتقال كده. Ich bin auf Arbeitssuche. أنا الحين بدور على شغل. Ich bin auf Arbeitssuche. ما تقعدش تقول auf ليه ومش عارف إيه. احفظها كده. Ich bin auf Arbeitssuche. يعني دلوقتي الحين إيه؟ بدور على عمل. Ich bin im Ruhestand. Ich bin im Ruhestand. يعني دلوقتي على المعاش. Ruhestand. أو تقول Ich bin Rentner. Rentner. Rentner يعني على المعاش متقاعد. أو طبعا أحبابنا الستات هيبقوا Rentnerin. Ich bin Rentnerin. يعني أنا متقاعدة. متقاعد متقاعدة. Ich bin zu Hause. By den Kindern. واحدة بتقولك Ich bin Hausfrau. أنا Hausfrau. أنا امرأة يعني ربة منزل. أو تقول Ich bin zu Hause. أنا في البيت. By den Kindern. لدى الأولاد. Ich pflege. Pflege يعني يرعى. Pflege meine Mutter. يعني ممكن لو الأم مثلا إيه وفي حاجة اسمها Pflegeheim. يعني بيت الرعاية. Ich pflege meine Mutter. يعني أنا برعى والدتي. أو Ich pflege meine Kinder. أنا برعى إيه أو أخد بالي من إيه؟ من أولادي. Okay, gut, dann machen wir weiter. Auf der Rückseite der Tafel, die so. Gut. ممكن بقى واحد ما بيشتغلش شغل في مؤسسة أو حكومة أو شركة خاصة يقول إيه؟ Ich bin selbstständig. Selbstständig. أنا مستقل بشتغل شغل حر زي ما بنقولها في مصر. شغل حر أو فريلانس. Ich bin selbstständig. أنا بشتغل شغل حر. Ich bin selbstständig. أو Ich bin freiberuflich. Freiberuflich. الاثنين دول معناتهم إيه؟ إن أنا بشتغل شغل حر. في واحد ممكن يقول لك إيه؟ Ich mache mich. Ich mache mich. selbstständig. يعني ايه؟ يعني انا ايه؟ هشتغل شغل حر خلاص. انا زهقت بقى من عمل في وظيفه. Ich mache mich selbstständig. او Ich bin freiberuflich. لكن ما حدش يقول Ich mache mich freiberuflich. بتتقال بس Ich mache mich selbstständig. ممكن بقى freiberuflich دي تستخدم كصفه. اقول لك Herr Müller ist freiberuflicher Lehrer. Herr Müller ist freiberuflicher Lehrer. يعني السيد مولر بيشتغل مدرس حر. Ich habe ممكن بقى تقول ان انت عندك شركتك الخاصه وعندك المحل بتاعك. Ich habe meine eigene Firma. Ich habe meine eigene Firma يعني عندي شركتي الخاصه. eigen يعني own هنا الخاص بي. Ich habe mein eigenes Geschäft. Ich habe mein eigenes Geschäft. يعني انا عندي الدكان بتاعي. جت هنا بمعنى دكان. Okay. Ich arbeite Vollzeit. أنا بشتغل دوام كامل أو ساعات عمل كاملة يعني مثلا في مصر 48 ساعة تقريبا في الأسبوع. لكن بيقول لك Teilzeit اللي هي هاف تايم ماشي أو بارت تايم يعني معناته بيشتغل 20 بيشتغل 30 بيشتغل يعني ما بيشتغلش إيه؟ تايل يعني جزء ما بيشتغلش إيه؟ شغل دوام كامل. Ich habe Teilzeit Stelle. Ich habe Teilzeit Stelle. Stelle هنا معناتها الوظيفة. ماشي انا عندي وظيفه ايه تايل سايت وظيفه تايل سايت يعني وظيفه بدوام مقطوع او قول ich habe halbe stelle في ناس بيقول لك halbe stelle halbe stelle دي يعني لو في الاسبوع انت عندك 40 ساعه هيشغلك 20 منهم بس او دراي فيرتل لو عندك 40 هيشغلك منهم ايه 30 بس اوكي هنا بنتكلم بقى هل بتحب شغلك هل شغلك متعب هل شغلك بيبعث عن المرح mögen sie ihre arbeit mögen sie ihre arbeit لو هتسال بالدو هتقول ايه واحد يسمعني magst du deine arbeit بتحب شغلك mögen macht ihnen die arbeit spaß طبعا السؤال ده ما بيسالش عندنا في العالم العربي macht ihnen die arbeit spaß يعني هو الشغل بيبعث عن المرح بالنسبه لك macht dir die arbeit spaß sind sie zufrieden zufrieden يعني راضي mit راضي عن sind sie zufrieden mit der arbeit bist du zufrieden mit der arbeit هل انت راضي عن العمل او راضي عن الشغل ich arbeite gern
أنا بحب أشتغل in meiner Firma. Ich arbeite gern in meiner Firma. أنا بحب أو أشتغل في شغلتي في شركتي. أو ممكن تقول بقى لو أنت مش راضي هتقول إيه؟ هتقول إيش arbeite ungern in meiner Firma. Ich arbeite ungern in meiner Firma. Meine Arbeit ist eine Herausforderung für mich. Meine Arbeit ist eine Herausforderung für mich. يعني شغلي بيعتبر herausfordernd, يعني challenge, تحدي. Herausforderung, herausforderung für mich. يعني شغلي بيمثل تحدي إلي, لي. Meine Arbeit ist sehr befriedigend. Befriedigend يعني مرضي. شغلي إيه؟ بيرضيني. شغلي إيه؟ بيرضيني. Meine Arbeit ist sehr befriedigend. Die Arbeit ist stressig. Ist stressig, جاي من stress اللي هو التوتر أو كده. Stressig يعني الشغل بتاعي فيه إيه؟ بيبعث على التوتر. ممكن تقول ziemlich يعني تقريبا. وزير يعني زير stress يعني إيه؟ بيبعث على التوتر خالص. ماشي؟ وفي ممكن تستخدم صفة اسمها anstrengend. Meine Arbeit ist anstrengend يعني شغلي أو عملي شاق. شغلي أو عملي إيه؟ شاق. طيب تمام. طبعا كل ده تعبيرات المفروض هتقعد انت ايه جايب معاك دفتر وعمال تكتب وهت ايه او تنزل المنظمه الخاصه بالحلقه وت ايه وتقعد تحل في البيت ماشي وتحفظ لان دي الحاجات اللي انت بتستعملها في حياتك اليوميه تمام. طب انا جبت لك هنا بقى اهم ايه اهم السيتات يعني الاقوال اللي بتتقال بعض الاقوال اللي بتتقال عن العمل. بص انا كنت بشتغل في يعني انا في السفاره كنت المتحدث باسم العماله او الموظفين فكنت دايما اتفاوض معاهم على زياده المعاش او ان احنا نقلل ساعات العمل او اي حاجه يعني تحسينات لظروف العمل بتاعت زملائي. كان يقولوا لي ايه زاي فرو كن سعيدا داس تو ايبهاوت اربايت هاست ها خليك يعني كن مبسوطا اقولها لك باللغه العربيه كن سعيدا انك لديك عمل على الاطلاق خليك اصلا فرحان او احمد ربنا ان انت عندك عمل من الاساس او عندك عمل اصلا ماشي. كان دايما كمان لما كنت بتفاوض معاهم كانوا يقولوا لي زوخ دير اينن اندن جوب زوخ دير اينن اندن جوب يعني ما تدور لك بقى شغله ثانيه ها زوخ دير اينن اندن جوب جوب بتستخدم بالنطق الانجليزي بالظبط جوب. طيب جوته قال ايه Ich bin froh und kann arbeiten. Was verlange ich mehr? أنا سعيد واستطيع إن أنا أعمل. Was verlange ich mehr? شنو محتاج؟ إيه اللي أنا محتاجه زيادة؟ ها؟ شنو بعد؟ شنو اللي أنا محتاجه بعد؟ خلاص؟ Ich bin froh und kann arbeiten. Was verlange ich mehr? Wir leben um zu arbeiten. أمتسو هتاخدها بعد كده يعني in order to أو معناتها لكي. Wir leben أمتسو arbeiten يعني احنا نحن نعيش لكي نعمل. Arbeiten und nichts verzweifeln يعني عمل وليس يأس. Arbeiten und nicht verzweifeln العمل وليس اليأس. Arbeiten يعني العمل و verzweifeln يعني يأس ييأس. ماشي؟ بعد كده عندي إيه؟ Die Arbeit hält drei große Übel fern. Fernhalten, ja, Schabab, يعني يبعد عنك. Fernhalten, fernhalten, يبعد. Drei große Übel. ثلاث حاجات مؤذية. Drei große Übel. ثلاث حاجات شريرة أو مؤذية. ما هي؟ Die Langeweile, الملل. Die Langeweile. عم يقول لك آه, dieser Film ist langweilig. والاسم منه اسمه إيه؟ Langeweile. Das Laster, المعاصي والذنوب. Das Laster والفسق معناتها معاصي وذنوب الفسق Das Laster und die Not die Not يعني الحاجة ما تكون محتاج وتسأل الناس Not اسمها كده الحاجة أو العوز خلاص Arbeit klug nicht hart klug يعني ذكي يعني اعمل بذكاء Arbeit klug nicht hart وليس بالقسوة Arbeit klug und nicht hart. أتمنى بعد الدرس ده بعد الدرس ده ما عندكش حجة انك تقدر تتكلم بشكل كامل قوي بتشتغل ايه بتعمل ايه هل بتحب شغلك ولا لا هل انت مبسوط من شغلك ولا لا وهكذا.
Wie spreche ich über meinen Beruf? Was sind Sie von Beruf? Was machen Sie beruflich? Welchen Beruf üben Sie aus? Ich bin Physiker, Politiker. Ich arbeite als Ingenieur, Arzt. Ich bin in der Exportbranche. Ich bin im Computergeschäft. Ich arbeite bei einer Importgesellschaft. Ich arbeite bei einem Unternehmen. Ich bin verantwortlich für. Ich bin zuständig für. Ich bin im Marketing. Ich bin in der Verwaltung, Buchhaltung. Ich bin in der Abteilung für. Ich leite die Personalabteilung. Ich betreue die Kunden. GmbH, Aktiengesellschaft, AG. Ich mache nach meiner Ausbildung, ich mache noch meine Ausbildung. Ich bin noch Azubi. Ich mache ein Praktikum bei der Firma Siemens. Ich bin seit einem Jahr arbeitslos. Ich bin auf Arbeitssuche. Ich bin im Ruhestand. Ich bin Rentner, Rentnerin. Ich bin zu Hause bei den Kindern. Ich pflege meine Mutter, meine Kinder. Ich mache mich selbstständig. Ich bin selbstständig, freiberuflich. Herr Müller ist freiberuflicher Lehrer. Ich habe meine eigene Firma. Ich habe mein eigenes Geschäft. Ich arbeite Vollzeit, Teilzeit. Ich habe eine Teilzeitstelle, halb, dreiviertel. Mögen Sie Ihre Arbeit? Macht Ihnen die Arbeit Spaß? Sind Sie zufrieden mit der Arbeit? Ich arbeite gern, ungern in meiner Firma. Meine Arbeit ist eine Herausforderung für mich. Meine Arbeit ist sehr befriedigend. Die Arbeit ist ziemlich, sehr stressig, anstrengend. Sei froh, dass du überhaupt Arbeit hast. Such dir einen anderen Job. Ich bin froh und kann arbeiten. Was verlange ich mehr? Wir leben, um zu arbeiten. Arbeiten und nicht verzweifeln. Die Arbeit hält drei große Übel fern. Die Langeweile, das Laster und die Not. Arbeite klug, nicht hart. أتمنى تكون استفدت وما تنساش تعمل شير لحلقتنا من هنا ماشي وتعمل لايك لصفحتنا على الفيسبوك وتشير الحلقة دي لو لقيت انها مفيدة لزملائك اللي بيتعلموا ألماني واشوفك ان شاء الله في حلقة جديدة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.